السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ان شاء الله في هذا الفيديو غادي نشوفو كيفاش يمكن لينا نسبريميو ال task manager. هو gestionnaire de fichiers. هذا كتجي هنا كدير ال task manager هو هذا. تا الا جيتي ودرتي contrôle alt delete كيطلع لك هو ال task manager. كيفاش حنا يمكن لينا نمنعو على tous les départements ديال ال sales؟ يعني تقدر تابليكوها حتى على ال domaine كامل، ماشي مشكل. تقدر تابليكوها غير على شي unité d'organisation. انا في هاد l'exemple نكملو حنا على هاد l'exemple كامل، نخدمو على ال département ديال ال sales. نفس القضيه، كتدخلوا ال console، كتدخل tools، group policy management، كتحل لك هاد ال console هادي. كتجي كتلقاها بحال هكا، كتفتح ال domaine، كتجي l'unité d'organisation اللي انت intéressé بها. في سبيل المثال انا intéressé بال sales، عندي على bouton droit create GPO، غنسميها ريموف تاسك مانجر. كتسميها على حساب ال rôle ديالها، شنو كدير هاد ال GPO. كانت كتحيد CMD، دير ريموف سي ام دي على حساب l'utilisation ديالها. Après كتجي على bouton droit وكدير edit. كاين هنا computer configuration، user configuration. انا déjà شرحت لكم la différence ما بيناتهم. غادي نمشيو user configuration، après كتمشي ال policies، après كتمشي l'administration template، après كتمشي لل système، après كتمشي contrôle alt delete option. ها هي كتلقى ريموف تاسك مانجر، ندير على double clic enable، كتاكتيفيها، apply، OK. ها هي دابا هاد ال GPO ابليكيها. الى رجعت لل PC client، انا داخل ب utilisateur directeur sales. الا جيت درت هنا bouton droit gestionnaire des tâches، هي طلع ليا، كتلاحظوا هي طلعت، تلاحظوا. لكن une fois غنكتب gpupdate /force، نطابي mot de passe، وخاصني ندير se déconnecter ونعاود نتلوغا. ملي كطابي هاد la commande بحال كتفورسي l'ordinateur يمشي يجيب les mises à jour ولا يجيب les GPO اللي تابليكاو في ال serveur ويابليكيهم على ال PC دابا. ابخي غادي نديرو se déconnecter ونعاودو نتلوغاو. يعني ملي كتعرف ال concept ديال الخدمه ديال fonctionnement ديال ال GPO فراه simple، اي GPO تقدر تابليكيها. كيبقاو عندك كتبقى المشكله غير في le chemin، راه le chemin كاين موجود في الانترنت. حنا غادي نديرو mot de passe، normalement ملي غادي ندخلو مخصناش نلقاو des task manager. كتلاحظوا حنا غادي نجيو غادي نديرو هنا bouton droit، كتلاحظوا gestionnaire des tâches هي ما بقاتش، نديرو contrôle alt delete، فما كايناش gestionnaire des tâches ولا task manager. يمكن ليا دابا اي utilisateur تلوغيت بيه كاين في ال département ديال ال sales معليش تكون عنده ال task manager. حنا نجيو نرجعو l'Active Directory، ها ال sales فيها sales 1 sales 2 و directeur sales. انت تقدر دير استثناء مثلا directeur sales ولا دير sales 1 ولا يكون غير في le carrière كدير مثلا استثناء le responsable ديال ال département. راه كيما قلت لكم déjà شرحت هاد la méthode. فراه une fois غير كتدخل كتكليكي على السميه ديال هذيك ال GPO، كتمشي ل délégation avancée ajouter l'utilisateur اللي انت intéressé بيه، وكتهود لتحت apply group policy، كدير على deny ولا refuser وكدير OK، وكتعاود طابي نفس la commande ديال gpupdate /force وما كتكونش عنده l'application. تلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد.